okay مثل ما بتعرفوا البيت لسه ما خلص، بس انا دوكرت المطبخ هيك باكسسوارات صغيرة، يعني مو ديكور ديكور، نفس الاشياء اللي فرجيتكم اياها اللي طلبتها من كم يوم اللي عملنا عليها unboxing. وكمان جبت فازات صغيرة مشان نحط فيها ورود بالمطبخ لانه cute الورود بالمطبخ، فجبت daisies اللي هي وردتي المفضلة من ورداتي المفضلة، هي وال sunflower لانه فيهم اصفر. كمان بتذكر غيث عمل لي خاتم منها بلندن، بلندن لانه ماما عملت لي خاتم منها بتركيا، لا مو ماما actually انا مع نفسي، وقلت one day حدا حيلبسني هذا الخاتم واجى هال one day. المهم قصة قصيرة cute رومانسية، بس ما لبق بالفازات، لبقت بفازه وحده بس مو مشكلة. so المطبخ عبارة عن ثلاث corner ات، ثلاث اربع corner ات هيك مختلفة، حفرجيكم هلا. اول corner يلي هو هذا ال corner جنب الغاز حطيت المعالق الخشب لانه لازم يكونوا على يميني مشان استعملهم للطبخ. بعدين هون عندي ال balsamic vinegar اللي لزقتهم انا، هذا ال balsamic vinegar وهذا ال olive oil. ليكو قد ايه العلبة حلوة. وكمان حطيت هدول it's so nice لانه هاي وحده ملح وحده فلفل، هاي ملح okay وهي فلفل. و guys هاد marble كتير تقيل وكتير حلو، ليكو هن نفس ال marble بس غير نقشة. وغيرت طبعا هي، هذا الغطا كان لهاد وهذا الغطا هون، فنقلتهم هيك وحطيت لها هي الدفة الصغيرة مشان يعطيني cozy look. قد ايه حلو هال corner. so هاد corner رقم 1 وهاد تاني corner. هون عندي البهارات، طبعا هدول كلهم انا لزقتهم بايدي، اخترت هيك طلبت stickers عليه مطبوع already عليهم البهارات، اسامي البهارات، ولزقتهم وخليتهم يكونوا كمان جنب الغاز مشان اذا بدي استعملهم، مشان يكون كمان functional. وكمان هون عندي الهدية من سرسوره حطيتها هون مع دفة، دفة عالية، وحطيت هيك كتابين بس مشان خبي الوصلات، وخبيت كمان هاي هيك حبيت فرجيكم تفاصيل. وكمان مستعملة لونين خشب، الخشب الغامق وخشب الفاتح، وهون لانه خشب فاتح فعامله هيك contrast، يعني حتى هون اذا بتلاحظوا في خشب فاتح وغامق عشان هيك يكون متناسق كله مع بعضه. وهون عملت corner بسيط، يعني ما في منه اي شيء عملي، بس هيك فاستين هون مع وردتين وشمعة. بحب هيك انه جو الشمعة بالمطبخ حلو. وكمان حطيت معه دفة دائرية لانه بدي اخفي الزاوية، فخفيتها بشيء دائري. okay هذا اخر corner. حبيت اعطي المطبخ cozy vibe، فاستعملت هيك الوان هادية. هون جبت هذا ال speaker ال vintage، انه شكله مثل ال vintage speaker. طبعا كان المقاس مفروض يكون اكبر من هيك، بس صدمني هذا اللي بيشتري اونلاين. بس ليكو it's so cute وبيشتغل على فكرة. ليكو ثواني، Bluetooth mode. Cute. Okay مع السلامة. وحط okay، وحطيت هدول الورود هون. هدول الفازات اللي قلت لكم ما لبق انه احط لهم ال daisy، فحسيت هدول احلى. وهون حطيت ال daisy وجبت lamp shade بتشتغل هيك. لحظة اذا اي ما بعرف اذا شايفين عم تشتغل اكثر من لون. و yeah so هاد اخر corner.